إن ما يربطنا بمصر ليس مجرد أرض نعيش فيها، وإنما هي حالة من العشق تجعل هواها يجري في دمائنا، تجعلنا حينما ينطق اسمها تتهاوى دموعنا فخرا بالانتماء إليها. فمصر هي شمس الأقمار في ليل بدرها، وقمر الشموس في دفء حضنها. يا سائلي عن بلادي، إن لي وطنا هواه يجري دماء في شراييني. لو قيل مصر تهاوت دمعتي شجنا، وقلت يا أرضها السمراء ضميني. يا موطني ما طوار الحلم في خلدي، ولا الليالي ولا الأيام تنسيني. صوت المقاهي وفي المذياع أغنية لكوكب الشرق بالألحان تشكيني. ذكرى الطفولة إذ قالت معلمتي: أرسم بلادك في فن وتلويني. وجدتني دون وعي قد رسمت لها بيتا وأهلا وحضنا كان يؤويني. رسمت